امبارح راجع بسيارتي على البيت، بيوقفني حاجز لهيئة تحرير الشام. طبعا أنا قلت اللهم اجعله خير. نزلت من السيارة، مبتسمين ودودين حبابين. طلع إنه هن بدهم يتصوروا معي، وقال لي كلمة كثير رنت بإذني. قال لي أستاذ نحن بنحبك وإن كنت مو معنا دائما. فما عندك فكرة يا قلبي شو عم يتعاملوا بود واحترام مع كل الناس بكل سوريا. أنا بقول لهم شكرا للهيئة تحرير الشام.